السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زغاديليس. ان شاء الله في الفيديو ديال هذا النهار غادي نشارك معكم طريقة تحضير شوربة بالخضار اللي كتكون صحية ولذيذة في نفس الوقت، وهي كتجي على الشكل ديال الحريرة الحامضة، يعني في المذاق وفي الشكل ديالها كتجي بحال الحريرة. عاد هي مصيبة بالخضار، يعني صحية اكثر. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. كنحتاجو البصله الخضاريه واحد 3 الحبات اللي كنحتفظوا حتى بالوريقات ديالهم، وكنحتفظوا هنا عندي الجذور ديال الكرافس وداك الراس ديال الكرافس. عندي 3 الحبات ديال اللفت الصفر، عندي 5 الحبات ديال الخيزو اولا الجزر، 2 حبات كبار ديال البطاطا متوسطين اولا كبار، 3 ديال الحبات ديال القرعه الخضراء اولا الكورجيت، 3 الحبات ديال اللفت الابيض، وعندنا القزبور والمعدنوس والكرافس ورقات، سلافه ديال مطيشه اللي كنكون سلقتها واحد نص سلقه، كنطحنها وكنصفيها، كنحيد ليها ديك الزريعه ودوك القشور، نص كاس ديال الزيت. غنحتاج غير واحد شويه ديال الفورس اللي غادي ندورو به هاد الحسوه هادي اولا هاد الحساء، و3 المعالق كبار ديال الرز هذاك العادي اللي الصغير يعني كلاصي. وعندي التوابل فيهم الملحه، الابزار، سكينجبير والكركم. معلقه كبيره ديال مطيشه الحك. اول حاجه غادي ناخذ الخضر ديالي وغادي نقطعهم على شكل مربعات. هذيك البصله الخضاريه حتى هي كنقطعوها طريفات، ودوك الوريقات ديالها حتى هما كنقطعوهم. كناخذ واحد الطنجره اولا كوكوط وكندير فيها الماء، كنخليه حتى كيسخن مزيان، يعني ما نديرش الخضر والماء بارد، خاص الماء يكون سخون مزيان. كنلوح هاد الخضر ديالي اللي قطعت قبيلات. بالنسبه لهاد الخضر تقدروا ديروا غير نص ديال هاد الكميه، حيت راه كتخرج بزاف. تقدروا ديروا نصف هاد الكميه، كيف ما تقدروا تحيدوا يعني انواع ديال الخضر اللي ما كيعجبوكمش وتعوضوهم بانواع اللي كتفضلوها اولا اللي متوفره على حسب الموسم. مثلا الا كانت القرعه الحمراء اولا كاين اللي كيبغي يدير الفلفله. المهم الانسان كيستعمل داكشي اللي بغا، اولا مثلا البسباس. المهم كل واحد والذوق ديالو. درت هنايا الخضر العاديه يعني اللي كيكونوا متوفره تقريبا على طول السنه. وبالنسبه للماء اللي كيتسلقوا فيه هاد الخضر ما كنديروش بزاف، باش ما كتجيناش باسله. المهم كنديروا غير واحد شويه ديال يعني الماء غير القد في الحد ماشي بزاف. كنسدوا عليها في الكوكوط اولا في ديك الطنيجره وكنخليو الخضره ديالنا حتى كتسلق. عاد نطحنوها من بعد وغادي تشوفوا معايا المراحل. البصله الخضاريه حتى هي كنزيدها، وهذا جدر ديال الكرافس، وهادو العروقه او الجذوره سيقان ديال الكرافس حتى هما كنديرهم وكنزيدو مع هاد الخضر. هاد البصله الخضاريه كتعطينا واحد المذاق زوين. بالنسبه الا ما كانش عندكم البصله الخضاريه ديروا غير البصله العاديه، واحد البصله وحده. كنزيد هذاك نص كاس ديال الزيت، كنخلط هاد العناصر كاملين وغادي نسد عليهم ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. هنا الخضر ديالي من بعد ما سلقناها كنديرها في واحد الصفايه، كنصفيها من داك الماء. هذاك الماء ما كنلوحوش، كنحتفظ به لان غادي نحتاجوه من بعد. وهذاك الاوراق ديال الربيع ديال المعدنوس والكرافس والقزبر كنقطعوهم، يعني كنفرموهم بحال الحريره. كناخذ هذيك الخضر ديالنا وكنطحنهم في هذه الطحانه هذه ديال اللي باليد، ماشي مولينيكس وماشي هذاك الاله اللي كنطحنوا بها هذاك البغال، لا كنديروا هذه الاله هذه العاديه، لان عندي الخضر كتخرج بهذا مفرشه يعني كتكون باينه شويه. غادي نزيد دابا داك الماء
اللي صفيت، يعني اللي حيدت القبيلات، غادي نزيدو عليها. كنحرك لان ديك الخضره مع ثقيله كتهبط لتحت، حيت هي على بحال الشكل ديال البيغي غادي تهبط لي لتحت. خاصني نحركها باش تنسجم مع الماء عاوتاني، يعني تنسجم معاه. غادي نزيد دابا ديك الربيع، يعني المعدنوس والقزبور والكرافس. كنحرك العناصر كاملين. دابا غادي نزيد هذيك الزلافه ديال المطيشه اللي كما قلت لكم كنت سلقتها واحد نص سلقه وطحنتها وصفيتها، يعني من الزريعه ومن القشور. كنحركوا العناصر كاملين. ودابا غادي نزيد التوابل. عندي الملحه، معلقه صغيره د السكينجبير، معلقه صغيره ديال الكركم، ونص معلقه صغيره ديال البزار. ودابا غادي نزيد هذوك المعالق ديال الروز راني كنكون غسلته قبل، يعني حتى كيصفى عليه الماء عاد كنخدمو. كنحرك حتى هو، كنحركو مع مع هاد الخضر اللي طحنا. وكندير الماء سخون، كنزيد نخويه باش كنزيد نمرق. دائما استعملوا الماء سخون، ما ديروش الماء بارد. كنحرك الخليط مزيان وغادي نردو فوق البوطه باش يزيد يكمل شويه الطياب. من بعد ملي كتغلى الكوكوط مزيان غادي نزيد واحد المعلقه كبيره ديال مطيشه د الحك. الا بانت لكم قليله، يعني بقيتو كتحركوها مزيان وما عطاتكمش الحموريه، زيدوا شي شويه، حيت ضروري يجينا هاد الحساء اللون ديالو احمر. شي الشكل ديالها كيفاش كيجي راه بحال الحريره. صدقوني كتجي لذيذه وبنينه، وعاد هي صحيه، يعني فيها غير الخضر. غادي نزيد دابا كنور، كنديرو يا اما ديال الغنمي اولا ديال البقري باش كينسم لنا. ودائما كنبقى نحرك باش هذيك الحساء ديالنا ما كتلصقليش في التحت ديال الطنجره، يعني ديما تحرك. خاصني ديما نبقى ندي يدي ونجيبها. دابا غادي نزيد واحد شويه ديال الفرص اللي كنكون زدت عليه الماء بارد، وكنضربو مزيان وكندوزو في الصفايه باش ما كيديروليش دوك الكويرات ولا دوك الحبيبات. عاد كنديرو في الطنجره، كنزيدو في الطنجره وفي نفس الوقت كنحرك. يعني انا كنخوي داك الفرص اللي مخلط بالماء، وفي نفس الوقت كنحرك باش ما كيتكورليش، ما كيتعجليش في هذا الحساء. يعني الطريقه العاديه اللي باش كندوروا الحريره المغربيه ديالنا. غير ملي تكونوا كديروا هذا الخليط ديال الفرص والماء تحاول تردوا البال، لان اصلا الروز راه كيتقل. يعني الفرص ما خاصنيش ندير بزاف، كدير غير القياس، كدير غير بشويه بشويه وكتحرك باش كتشوف واش بدا كيتقال. غير كيبان لنا بدا كيتقال صافي ما كنبقاوش نزيدو، وبان مازال خاصو يعني باقي جاري راه كنزيدو.
وكنخليو الطنجره يعني كتبقى تغلي مزيان حتى ديك الكشكوشه اللي كتكون ما كتبقاش ديال الفورس، وكنحسوا يعني بداك الفورس طاب ما بقاش، والخليط صافي انسجم مزيان، صافي كنطفيو عليه. الشكل النهائي ديال شوربة الخضار على طريقة الحريرة الحامضة هو هذا، واحد الشوربة اللي صحية ومفيدة بالنسبة للأيام ديال البرد والشتاء. إلا عجبكم الفيديو ديال هذا النهار اشتركوا في القناة ديالي وضغطوا على لايك وبارطاجيو مع صحابكم. بسلام عليكم، شكرا.